السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم فيديو جديد وجولة جديدة من جولات يوميات هوبا. طبعا النهاردة هاخدكم معايا جولة حلوة جدا. هنشوف اول غابة مفتوحة وبدون حواجز للحيوانات. طبعا هنشوف مع بعض اسعار التيكت ومواعيد الدخول وانواع الحيوانات جوه ايه. طبعا ده المكان ده حلو جدا، وفي قلب حديقة حيوان اسكندرية او النزهة. زي ما انتم شايفين ده مكان جديد معمول حلو جدا للاطفال. طبعا فكرة جديدة، وهنقول مع بعض سعر التيكت. لو وصلت معايا لغاية هنا ما تنسيش اللايك بتاعك يشرفني، والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. طبعا زي ما انتم شايفين المكان ده من بره بيبقى الشكل ده. طبعا هنخش نقطع سعر التذكرة. طبعا زي ما انتم شايفين من جوه اسمه سفاري بارك او جانكل زو. زي ما انتم شايفين المكان كده من بره، وهنخش نشوفه مع بعض. اول ما بتخشي تقطعي تيكت النفر ب25 جنيه، من اول 5 سنين لغاية وانت طالعة. سعر التذكرة 25 جنيه. اول ما بتخشي بيبقى في واحد واقف بيديكي باسكت كده في جميع الخضروات للحيوانات الموجودة جوه. زي ما انتم شايفين كده هو بيديكي باسكت في ايدك في جميع الخضروات للحيوانات. طبعا المكان مفتوح زي ما انتم شايفين وامن جدا، وفي بوابة طبعا عشان خاطر الاطفال ما يطلعوش منهم. زي ما انتم شايفين الحيوانات بتبقى ماشيه معاكم بالشكل ده، وكل واحد هوريكم برضو انواع الخضار من جوه بتبقى عامله ازاي. طبعا بيقطعوا قدامك فريش، طبعا كابوتشي وجزر وبقدونس او برسيم حسب كل طير او حيوان بياكل ايه. او زي ما انتم شايفين السبيته كده كل واحد بيخش على سعر على التذكره بيديكي سبت. اول حاجه زي ما انتم شايفين المكان كده هو. طبعا هنخش كده. طبعا اول حاجه شفتها في مصليه اللي حابب يصلي. طبعا زي ما انتم شايفين في صقر كده او نسر او اسمه عقاب، بيبقى واقف كده بكل شموخ، برضو بيبقى تصوري معاه. وطبعا في زي القرد ده والنسناس برضو بيصورك معاه، وبتقعدي في المكان زي ما انت عاوزه. محدش يقولك اطلعي منه الا انت لما بتطلعي بتقعدي منه براحتك. طبعا هنا في بحيره لقيناها فيها سلاحف او ترسه، فيها كذا ترسه كده زي ما انتم شايفين. طبعا المكان ده بيبقى مقسوم اتنين. الناحيه التانية برضو في تمساحين صغيرين كده هو زي ما انتم شايفين. ده واحد وواحد تاني كان نايم اهو. البحيرة دي برضو مكان كويس جدا وحلو، والاطفال بتبقى بتشوف الحاجات كده قدامها من غير حواجز، بتبقى فرحانة جدا. طبعا ده مكان الطيور، في جميع اصناف البغبغانات واشكالها وانواعها كمان. طاووس، بس المكان ده كان مقفول. طبعا جينا المكان تاني برضو ده غزلان بيبقى ضخم كده قرونه زي ما انتم شايفين. وفي فراخ اهو، وكان برضو الفراخ كانت بايضه لو انتوا لاحظين في الصوره كان في بيض بالفراخ. وفي برضو هنا همستر ده اللي بيبقى عامل شكل الفار كده هو زي ما انتوا شايفين كده. دي فراخ وديوك وكده. هنروح مكان تاني برضو بحيرة تانية. كل ده قدامكم بيبقى الأطفال جاي لها بهجة، لأن الحاجات دي بيشوفوها كرتون في التلفزيون، فلما بيشوفوها قدامهم كده على الحقيقة بيبقوا فرحانين. طبعا ده برضو في سمك للزينة برضو هنا موجود في قلب البحيرة برضو، أو زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا في الفلامينكو او البجع دوا بيبقى واقف كده. المكان حلو جدا، هو مش كبير قوي بس بيبقى حلو كده للاطفال. وتاني حاجة بتتصوري براحتك من غير فلوس، هو سعر التيكت بس ال25 جنيه. وبيسيبك بتتفرجي على الحيوانات وتتصوري معاهم براحتك من غير اي حواجز. طبعا هنيجي هنا للسلاحف، حجمها ضخم جدا زي ما انتوا شايفين كده. بتقرب عليا اول ما لقيتني بصور. طبعا ده برضو نوع من انواع الجمال اسمه كالامارا او حاجة زي كده. وده برضو نوع من انواع النعام. هنروح هنا هو ده عند حيوان اللاما. دي فصيلة من فصائل الماعز الجبلي زي ما انتوا شايفين كده. وده تصميم المكان. المكان حلو جدا، مقتبس برضو من نفس افريكانو بارك بس على صغير. نفس الفكرة برضو. طبعا زي ما انتوا شايفين الحيوان ده هو فصيلة برضو من فصائل الجمال، بس كان حلو جدا. معظم الاطفال كانت بتتصور معاه لانه هادي كده وكان مع نفسه. طبعا نسيت اقول لكم البوابات عليها امن، مفيش طفل بيطلع بره البوابة خالص غير ما والده بيجي يستلمه. طبعا المكان من جوه الاستاف جوه المعاملة بتاعتهم كويسة جدا والناس محترمة جدا على تجربتي انا. طبعا زي ما انتم شايفين المكان عامل ازاي. طبعا لما سألتهم قالوا لي كل مرة هيجيبوا حيوانات جديدة لسه بيوضبوا المكان. طبعا المكان لسه مفتوح بقاله حوالي 3 شهور. وزي ما انتم شايفين الماعز كده كان كيوت وحلو جدا، وممكن تشيليه وتتصوري معاهم عادي مفيش اي مشكلة. طبعا دي
المهرة دي برضو كانت حلوة جدا برضو، بتصوري معاها او مثلا لو معاكي طفل بيركبها، بس هو التصوير بس. زي ما انتم شايفين ده نوع من انواع الحيوانات اسمه اللجوانة. طبعا زي ما انتم شايفين الحارس بتاعها بيحطها كده على كتف الاطفال، بيتصوروا معاها كده زي ما انتم شايفين. وده برضه بغبغان، الحارس بتاعه بياكله لب وبيتصوري معاه بالشكل ده. طبعا بتبقى فسحة حلوة زي ما انتم شايفين كده، الاطفال بتبقى فرحانة وسعيدة، وبتاكلهم بدون حواجز، بتبقى حلوة جدا، بيبقى يوم سعيد. طبعا بره بتاكلي كل حيوان او بتصوري معاه ب5 جنيه، هنا ب25 جنيه، وبتقعدي براحتك. وزي ما انتم شايفين كده هو حيوان اللجوانة، وده البغبغان. طبعا اخدت لكم جوله كده في قلب المكان. في اطفال كتير بتبقى عاوزه تخش تعرف ايه الحيوانات الموجوده جوه، بس سعر التيكت بيبقى 25، مكلف جدا على رب الاسره. فقلت ايه اخد لكم فكره كده من جوه وتتفرجوا زي ما انتوا قاعدين. طبعا بتعيشوا احلى تجربه حلوه جدا، واولادكم بياكلوا الحيوانات بدون حواجز. وبكده وصلنا لنهايه الفيديو، يا رب يكون عجبكم. ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مواعيد العمل من الساعة 9 للساعة 5، نفس مواعيد النزهة.